Bonjour bonjour. الخير، bonjour bonjour، واش راكم؟ احكوا لي شحال ديما لكم شي story هكذا في طونوبيل نسوق، ça fait très longtemps. Donc j'espère que راكم بخير. انا اليوم راني Viper، راني Viper ولا هذاك مامو اسمو هذاك، اسمو هذيك la plante تكسر الماعن، كسر الماعن. غادي لقيتكم تصويره قولوا نتوما واش تعيطوا له، حنا نعيطوا له كسر الماعن، ماني تعيطوا كسر الماعن. كي ندخلوه للدار تقولنا يكسروا الماعن، donc قولوا لي نتوما ثاني. Donc j'espère que vous allez bien. انا اليوم reprenez الخدمة. بوسرة البارح عاودت رجعت، donc الحلقة تاع البارح دوك نحطها لكم، هي اسمها العنوان تاعها اللي هو العلاقات السليمة. نعس نهضر معاكم، قلت لكم العلاقات السليمة. واليوم عندنا قسرة live، بتبدل التوقيت تاعها، donc ولات على الزوج ماشي على 3، donc الزوج بتوقيت الجزائر.